عسلامة، مرحبا بكم. باش نحكيو اليوم على اللقاء اللي كان جمع بين المنتخب التونسي ومنتخب المالي. الشوط أول فوق المتوسط المنتخب التونسي. كلينا بونتو أول ماتش مفاجئ، بونتو مفاجئ بصراحة. Jeu rapide، خدموا كرة فيسع فيسع، تمريرات قصيرة، خلقوا décalage، tir، ضربت في ال barre، ما ضربت في بن سعيد ودخلت، فيها برشا réussite. ماركا بونتو، الله غالب، 1-0 للمنتخب المالي. لكن الحاجة الباهيه في المنتخب التونسي انه كان ثم réaction بعد البونتو، كان ثم réaction بعد البونتو الاول، ونجح المنتخب التونسي باش يخلق des décalages على علي العابدي في الجهة اليسار. كان ثم jeu triangulaire بين العاشوري والعابدي وانيس بن سليمان في مرتين ولا ثلاثه، ظهر لي خلقوا الخطر، وشفنا مردود ممتاز من علي العابدي. وان شاء الله اليوم يكون اقتنعوا الجمهور الكورة الكل انه علي معلول ما عادش عنده بلاصة نتاع اساسي قدام علي العابدي اللي خير منه في كل شيء. وسط الميدان كيفاش كنا نلعبوا؟ كنا نلعبوا كفكاكة بالسخيري والعيدوني ويرجع معهم رفيعة في الحالة الدفاعية. donc نوليو نقعدوا 4-3-3 في الحالة الدفاعية و4-3-3 في الحالة الهجومية زادة. Sauf que كي نلعبوا كان في الفكان ثم رفيعة يفك وبن سليمان لا، فهمت؟ بن سليمان يقعد مقدم quand même، فهمتني؟ وفي الحالة الهجومية نوليو عندنا اربعة القدام، اثنين عندنا لكم العيدوني والسخيري على رواحهم، بعد القدام يولي ثم بن سليمان، رفيعه، المساكني، العاشوري. ك tactique بالنسبة للشوط الاول لجلال القادري، تكتيك يتسمى ماشي مش خايب، على خاطر ثم des enchaînements، ثم des combinaisons، ثم حاجة قاعدة تتشاف، ثم خدمة نتاع entraîneur قاعدة تتشاف، ثم automatisme، surtout homogénéité بين les joueurs. Le maillon faible اللي حسيته الحقيقة في l'équipe اليوم هو وجدي كشريده اللي ضيع، نحسب له فيهم ضيع ثلاثة ولا اربع كور في المناطق نتاعنا. ولو كي تضيع كورة في المنطقة نتاعك يعني تنجم تولي بونتو، يعني هذا يعني خطر بصراحة يعمل فيه كشريده، مش من الماتش هذايا، حتى الماتشات اللي قبل يخسر كورة التالي. ان شاء الله يتحسن. Sinon عندنا فاليري في البنك، اذا كان يرى l'entraîneur انه نجم ياخذ بلاصة كشريده، علاش لا؟ Surtout دراجر مضروب. في قالب بعضه الشوط اول فوق المتوسط المنتخب التونسي. الحمد لله اللي عدلنا، كان دخلنا خاسرين mi-temps كانت تكون خايبة برشا باش ترجع. تو 1-1، نجمو نزيدو بونت ان شاء الله. ان شاء الله يقعدوا نفس ال fraîcheur في mi-temps الثاني الاولاد. الجهة اليسار هي كانت الجهة اخطر جهة الحقيقه، اللعب الكل جاي منها. هذاك الواش ممكن جلال القادر يعمل شوية تعديلات على الجهة اليمين باش تولي معناتها باش تصير فيها حركة كيما الجهة اليسار. منتخب المالي منتخب جيد جدا، ثم automatisme كبير. كي يشدوا كورة ويلعبوا تمريرات قصيرة بينات بعضهم ويقربوا لبعضهم يوليوا يكسروا الخطوط، يوليوا مخطرين برشا، des joueurs athlétiques نجموا يصنعوا خطر، قويين في les balles arrêtées. Donc لازم défense و milieu terrain كلهم يكونوا مركزين على الاخر ان شاء الله باش نجموا نعملوا معاهم نتيجة ايجابية. في الشوط الثاني 10 دقائق الاولانية ما تلعب فيهم حتى شيء presque، خاطر كلهم هاو طاح joueur من مالي، هاو طاح joueur من تونس، من بعد زاد طاح joueur من مالي، ما فيهم شيء presque، كرة واقفة. هذاك واش déjà زادوا 8 دقائق في وقت الضايع. بعد الحقيقة à part ça معناتها متقطع برشا الشوط الثاني تعدى، ما شفناش فيه كورة. وحاجة أخرى لاحظت أنه ملي دخل سيف الله الطيف، دقيقة نسيت بالضبط دقيقة قداش، من دقيقة 65 ولا 70، جا وقتها جلال القادري ولا يلعب في ال bloc bas، ما عادش تشوف حتى حد قدام خط ال centre، لعبت كلها على خط ال centre ولا يلعب على point، ولا حاجة خايبة، خسارة، خاطر احنا كان مخطفنا 2-1 contre، صحيح كنا كان ينجم يلعب الهجوم ونماركيو 2-1 ولا نقبلو 2-1، حاجة واضحة. هو كان خايف من الحاجة هذه، donc حب يلعب على ال point هذاك، حب يلعب على نقطة يعني. انا حبيت انه نزيدو معناتها نمنو اكثر ان احنا نجمو نعملو حاجة، ماركيوه الثاني. تبقى entraîneur كان خايف ومفهوم الاحتياط نتاعو، معناتها انه يلعب على nul، خاطر مالي اول حاجة. ياسر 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 جوارات متفاهمين في بعضهم، ياسر يلعبوا في كرة باهية، تمريرات قصيرة كذا، يوصلوا واحدة واحدة، يوصلوك لل cage نتاعك من غير ما تفيق بشيء. صحيح، وكمل حاجة أخرى، العيدوني والسخيري اليوم ما كانوش خايبين بالطبيعة، mais في العادة تشوف les stats نتاعهم، العيدوني والسخيري كانوا يفكوا أكثر برشا كور، كانوا يفكوا برشا كور في العادة، اليوم أقل، فهمتني؟ يكسروا معناتها الهجمات في العادة أكثر من اليوم، فهمتني؟ que ce soit قطع الكورة ولا افتكاك الكورة، الزوز، فهمتني؟ اليوم اقل. هذاك الواش المالي وصلت لنا بالساهل المناطق نتاعنا، ما كانوش في ال forme نتاع العادة الزوز، فهمتني؟ mais يتسميو عملوا اللازم mais اقل من العادة. هذاك الواش donc القادري نتصوروا حب على ال point، حب على نقطة ماتش اليوم. الشوط الثاني الحقيقة ياسر ما فيهوش كورة، شوط يقلق برشا، فيه برشا faute ات. L'arbitre حرمنا من coup franc كان ينجم يجيب بون في دقيقة 94 ولا 95، حرمنا من coup franc، تحسوا حسب فيها على الاخر، ما فهمتش الواه. ما حبوا يوفا extra، mais faute هذيك faute واضحة على الاخر، obstruction في بحذا 18 على علي العابدي. في قلب بعضه بين الشوط الاول والشوط الثاني. الشوط الاول باهي يتسمى، قدام الشوط الثاني خايب. خسارة تونس، معناتها ديما كي تجي équipe قوية في l'Afrique ديما هي اللي تفرض style de jeu نتاعها علينا، رغم اللي احنا اليوم كنا حاجتنا ب3 points اكثر من مالي، اللي مالي هي بال nul يكفيها nul باش تقعد في صدارة المجموعه. احنا حاجتنا ب3 points اكثر من مالي واحنا اللي ندافعوا في الشوط الثاني، الله غالب. في قلب بعض الجوارات ما همش خايبين اليوم اللي لعبوا. التغييرات، بسام السرارفي انا حبيت الحقيقة يدخل نعيم سليتي في بلاصة على ال couloir اليمين في بلاصة رفيعه، في بلاصة رفيعة بالضبط. انا حبيت يدخل نعيم سليتي في بلاصة رفيعه، الواش خاطر السرافي ما نعرفوش مع المنتخب كيفاش يلعب، عنده برشا ما يلعبش المنتخب. سليتي نعرف، سليتي نعرفه انسان يشد كوره، يعرف يتريبل، ينجم يجيب لك faute ات مخطرين، واضح. سليتي valeur sûre في l'équipe nationale. صحيح ممكن ما عادش ينجم يلعب 90 دقيقة، كبر، mais انسان ينجم يقدم الاضافة حتى في 13 دقيقة الاخرى، خاطر هو دقيقة 77 ظهر لي. donc خسارة ما هبطش سليتي الحقيقة، خاطر سليتي لاعب مؤثر الحقيقة، لاعب مؤثر ويبركوتي ويجيب لك faute ات وكذا، وقصير ينجم يتريبل كذا. À part ça سيف الله الطيف جاتو فرصة خسارة، كنا نجم نقتلو بها الطرح، mais دخول جيد لسيف الله الطيف. شكون قعد؟ بن سليمان كان خير من الماتش الاولاني. le maillon faible في l'équipe اليوم هو وجدي كشريدة بصراحة، يعني دفاعيا ديما ال couloir نتاعو عاملينه هو le circuit préférentiel نتاع مالي، من غاديك يصير les attaques الكل، خاطر ضعيف الحقيقة، ضعيف في التغطية، ضعيف في الفكان، بصراحة هو le maillon faible اليوم. بقى نقطة خير من صفر بالطبيعة، لكن خسارة ما جاتش 3 نقاط. ان شاء الله توا contre جنوب افريقيا لازم الربح obligatoirement اذا كان نحبوا عاد deuxième tour. ان شاء الله ربي يسهل في ال deuxième tour. والى اللقاء في حلقة اخرى.